السلام عليكم. إذن اليوم كما تشاهدون سنتطرق لمجموعة من التمارين هي متعلقة بالفهم القرائي لنص البحر الحزين، الوحدة الخامسة، الأسبوع الخامس. إذن سنتعرف على الأسئلة. أجيب: مع من توجهت هدى إلى الشاطئ؟ لماذا كان البحر حزينا؟ أين استلقت هدى؟ لماذا نادت هدى على الأطفال؟ أصل كل جملة بما يناسب. أصل كل جملة بما يناسب. البحر غاضب من الناس بسبب. هل بسبب اللعب برماله، أو اللعب بمياهه، أو تلويث مياهه؟ نادت هدى أخاها بسبب اللعب، أو بسبب تنظيف الشاطئ، أو بسبب السباحة. أرتب الأحداث الآتية بالأرقام: 1 2 3 4 حسب تسلسلها في النص. أخبر البحر هدى أنه حزين. شعرت هدى بالمياه تبلل قدميها. توجه الجد وحفيداه إلى البحر. بدأت هدى بجمع ما يلوث الشاطئ. إذا سنرتب هذه الجمل بالأرقام لنكون فقرة لنكون فقرة مرتبة ومتسلسلة حسب الأحداث الموجودة في النص. التمرين الثاني سنضع سطرا بما يناسب حسب الجملة. والتمرين الأول هو أجيب مجموعة من الأسئلة، أسئلة الفهم متعلقة بالنص. ستقرؤون النص جيدا، بعدها ستجيبون عن هذه الأسئلة، ولاحقا إن شاء الله سأوافيكم بالتصحيح. وإلى اللقاء.